نكفى يما. فقدنا الأمل لأن صرنا أكثر من 90 يوم وإحنا نستمع الأخبار على أمل أن تنتهي الحرب، فما فيش أمل بالوضع اللي إحنا شايفينه، وضع صعب، ما فيش أمل، خصوصا إنه لا ماء ولا كهرباء. من قلة الماء صرنا نتحمم في الشهر مرة، وحالتنا النفسية تعبت، وانتشرت الأمراض بكل مكان. هن مش 100 يوم، هن 100 سنة. هن احنا من ال 100 يوم ما عشناش فيهن، احنا مش عايشين اصلا. احنا ما بين في الشوارع، وناس مفرقة في الشمال، وناس في رفح، ناس في مدارس ساكنة، ناس في شوارع، ناس في أراضي، ناس على البنكيت. ما فيش حدا سلم من هالحرب هاي كلها يعني. كل أحلامنا راحت. احنا كصبايا المفروض الحين وحدة بنت بتحلم يا تشتغل تعمل تدرس، سنين راحت من عمر الأطفال الموجودة هنا في مدارس، في طفال، في روضة، على الفاضي كله راح.